باش هادي تجي المراة تخطب الراجل. هادوما les nouveaux riches تخطبوا parce que ما عندوش النيف، بابا سرق البلاد مع العصابة، وحنا رانا contre كم يا العصابة. déjà انا باش نروح نخطب لها لازم، باش نروح نخطب لها لازم لها هي دير كيما يقول لك CV. CV باينه. والله حنا انا قبايلي عندي النيف، ولا المراة تروح تخطب الراجل. بصح دوكا تاني كاين واحد الجنس اللطيف تاع الذكور، اما الراجل يروح يخطب هذاك الجنس هكذا، كيما انا نولو انوشي انوشي كيما قالها هشام ماميدو. لا لا، حنا مسلمين. اختي هذا وين شريت اديداس 1700، ارماني 29، هي تجي تخطبني مهبوله. ما نتزوج، j'ai 33، ما نتزوج وما نروحش l'Europe، نعيش هنا à la bien. الراجل ما يحول ما يزول ما يقيسوا la javel. bref، حنا ولاد العاصمة اب عن جد، حنا ما جابتناش لا كيما يقول لك الباخرة. بلاد في العالم عندها la jeunesse وعندها les jeunes filles كيما هاد البلاد. رجعونا كاع نروحوا مور البحور، نتكيفوا الصخور، الشيره، الصاروخ، السيبي، تشوش البيضة. مناش هديه مناش، ما كان الزواج. انا 34 سنة اختي، خطبت ثلاث خطرات ورونديت. علاش؟ انا تاع مؤسسة عقابيه، قال لك هذه repris، وبعد هكا شافوا الدراهم والعاط و la bagnole، قال لك نخمو. تخمي مهبولة انت تخمي، انا نخمم دوكا non X. يا اللي راكم تقولوا احنا رجال ولابسين سراول ولا لابسه سروال، وإلا صاحبي تقولوا رجال، خلونا من هاد الحفايس. وإلا انت راجل ابعث يماك تجيب لك بنت فاميليا. حنا رجال، حنا ولاد الجزائر يا اخو. انا نسكن في سكاله وسمني مخلوف يا اخو. انا بابا صبر على جالي، طلق مع يما 30 سنة اختي، ويما صبرت على جالي في بير خادم في دار بابا، وانا نسكن في سكاله. ودوكا تقول لي تجي معزات تخطبني يا يما ولا هكذاك معزات تخطبني، هذاك وين ولي ندور اختي في لاليتي في الليل بالجيب، وهي تدور معايا بلاكوست. سمعتي هكذا. المهم والاهم الله يجيب ساعة الخير، والله يثبتنا، والله يهدينا، والله ينحي العصابة، والله ينحي ولاد الحرام. ولا حبوا نرجعونا لل retour الوقت، نوضوا يا مولود يا نوضوا، رانا هنا.